السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فن الطبخ مع حنان في فيديو جديد في وصفة جديدة. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد. وصفة اليوم غتكون هاد الفطيرة اللي تقدري تحضريها للغداء او للعشاء، وعلاش لا تجليها الفطور رمضان ان شاء الله. كتجي حقا رائعة بحشوة بنينة بزاف وسهلة التحضير وبعجين ساهل حتى هو. وبلا ما نزيد نطول عليكم ندوزو المكونات وطريقة التحضير كيف ما العادة، فرجة ممتعة. بسم الله، نبداو على بركة الله. اول حاجة غنحضروا هي العجينة. بالنسبة للعجينة عندي 2.5 كيسان ديال الدقيق الابيض، ما يعادل 250 غرام ديال الدقيق، 2 معالق كبار ديال الزيت، معلقة صغيرة ديال سكر سنيدة، ملعقة متوسطة ديال خميرة الخبز، ملعقة صغيرة ديال الملح والماء باش نجمعوا العجينه. بالنسبه للماء نخلي حتى الاخر ونقول لكم شحال اخذت ليا ديال الماء. صافي نبداو نجمعوا العجينه على هذا الشكل هذا. من بعد ما جمعت العجينه ديالي غادي ندلكها فوق سطح العمل واحد 2 دقائق على هذا الشكل هذا. هاي العجينه ديالي من بعد ما دلكتها كيجي القوام ديالها على هذا الشكل. ما كتكونش العجينه اللي كتلصق في اليد، كتكون رطبه وما قاصحاش. صافي الماء اللي خدات ليا العجينه ديالي 120 مليلتر بالضبط. غادي نردوها الاناء ونغطيوها بالبلاستيك غذائي ونخليوها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها. غناخدو واحد المقله فوق البوطه، غنديرو فيها شويه الزيت وغنضيفو فيها بصله وحده اللي قطعتها قطع صغيره، وغنضيفو واحد 2 طريوسه ديال الثومه اللي حكيتهم او اللي عصروهم. صافي وغنخليوهم يتشحروا. من بعد غنضيف فلفله حمراء وحده اللي قطعتها حتى هي قطع صغيره. تقدروا ديروا الخضره اللي بغيتو نتوما. صافي ونحرك ونخليها حتى هي تزيد تشحر معاهم. من بعد ما تشحروا ليا غنضيف الدنجال اللي دوزته في الهاشواغ، كيبان لكم قطعه صغيره، او لا قطعوه بالموس قطع صغيره بزاف. من بعد غادي نضيف خيز زوه او لا جزره اللي حكيتها في الحكاكه الغليظه. غنضيف 2 حبات ديال الطماطم او لا مطيشه اللي حكيتهم. من بعد ما طحت ليا الخضره دابا غنضيف العطريه. عندي راس معلقه صغيره ديال البزار، نص معلقه صغيره ديال سكينجبير، معلقه صغيره ديال الخرقوم، وما نساوش شويه الملح حسب الذوق. صافي ونخلط. وقبل ما نطفي على الحشوه ديالي نحك واحد شويه الزعتر على هذا الشكل هذا. صافي وكتكون الحشوه ديالي جاهزه كيف ما شفتوا. ودابا غندوزو للعجينه ديالي. هانتوما كيف ما شفتوا راه خمرات ليا. نحاول نخرج الهواء اللي فيها. مباشره غنبدا نشكلها. غنرشوا سطح العمل بالدقيق الابيض. صافي ونبدا نسرح العجينه ديالي. تكون نحاولوا نسرحوها رقيقه، ماشي رقيقه بزاف تيبان لنا سطح العمل، تقريبا بحال السمك ديال البيتزا. صافي حيت لما خليناها غليظه غتجي الفطيره غليظه، وكل والذوق ديالو. انا شخصيا ما كنبغيش الفطيره تكون غليظه مدقسه بالعجينه.
هانتوما كيف ما شفتوا دابا من بعد ما سرحتها مزيان غادي نحولها للصفيحه اللي كتدخل الفرن، ونكون مفرشه عليها ورق الفرن على هذا الشكل هذا. صافي من بعد ما قديتها في الصفيحه ديالي اولا اللاطه غادي نبدا نعمرها بالحشوه. نحاول الحشوه نديرها غير الوسط على هذا الشكل هذا. الفيديو راه كيوضح لكم كل شيء. انا غنقاد غير باليديه. غنضيف الطون، هو اختياري، اللي بغى يديرو يديرو، اللي ما بغاش ما يديروش، ماشي مشكل، غير هو كيعطي واحد البنه زوينه بزاف الحشوه. تقدروا تعوضوه بالكفته اولا الدجاج من بعد ما تشحروهم. غنضيفوا شويه الزيتون مقطع، غنضيفوا الفرماج ديال لي ساندويتش اللي قطعته على جوج وضفتو على هذا الشكل. اللي بغى يديرو كذلك يديرو، اللي ما بغاش راه ماشي مهم. دابا غنبدا نسد الفطيره ديالي على شكل باغيت. صافي راه ساهله، يعني ما معقده ما والو، كنسدوها بهذه الطريقه هذه. نشدوا الاطراف وكنضغطوا واحد على واحد على هذا الشكل هذا. من بعد ما كنلصقوا الاطراف دابا غنشدوا واحد شويه الفرص ونرشوه من الفوق وندهنوا به هكا بحال كيزيد يثبتهم لينا. صافي دابا غنقلبوا الباكيت ديالنا او الفطيره على هذا الشكل. ما تخافوش منها، راه ما غادي تحل ما والو. صافي نحاولوا نقادوها على هذا الشكل وناخذ واحد الكيردون ونتقب الفطيره ديالي باش من ندخلها الفران ما تنفخش ليا. غناخذ واحد شويه الكيتشوب وندهن به الفطيره ديالي من الفوق، حيت كيعطي واحد البنه خطيره. بغيتو نتوما ديروا اصفر بيضاء اولا اي نوع ديال الصوص متوفر عندكم، صوص برجر، صوص اللي بغيتو نتوما دهنوا به. صافي على هذا الشكل. بعد كنزيد عليها من الفوق فرماج موتزاريلا اللي حكيته، الا بغيتو ديروه اولا تعوضوه بالفرماج الاحمر. صافي وكندخلها الفران اللي كنت شعلها قبل على درجه حراره 180 درجه. شعل ليه غير من التحت حتى طيب ليه من التحت، عاد نشعل ليه من الفوق باش تحمر ليه. هانتوما الفطيره ديالي من بعد ما طابت خرجتها من الفران. شوف كيفاش كتجي شحال رطبه. انا من بعد ما قطعتها قدمتها في طبق تقديم. راه شغنقول لكم، راه كتجي من اروع الفطائر. انا نجرب معكم واحد القطعه. شوف من الداخل راه ما كتجيش مدقسه. هذاك الشيء علاش قلت لكم رقوا العجينه من تكونوا تسرحوها باش ما تجيكمش مدقسه. شوف ما مدقسه ما والو، والحشوه كتجي بنينه بزاف. والفرماج اللي درنا من الفوق كيعطيها واحد التعليكه زوينه بزاف. راه واخا نعيا ما نشكر لكم فيها راه ما غنساليش، حيت كتجي رائعه. والحشوه كيف ما شفتوا راه كلها خضر. بغيتو ديروا الطون ما بغيتوش ماشي مشكل، راه كتجي بنينه بزاف بلا طون بلا والو. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، وإلا عجبتكم كيف ما العاده ما تنسونيش بلايك وتشجعوني بتعاليق زوينه، وتا الا كانت تعاليق خايبه علاش لا باش نستافدوا منها. وشكرا على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله، الى فيديو اخر ان شاء الله.